في غابة هادئة كان يعيش دب غاضب يخيف الحيوانات مر الدب الغاضب قرب الطيور خافت الطيور وقال بعضها لبعض الدب الغاضب قادم هيا لنختبئ بسرعة مر الدب قرب القروض قفزت القروض إلى الأشجار العالية وقال بعضها لبعض الدب الغاضب قادم هيا لنختبئ بسرعة مر الدب الغاضب قرب الوعول ففرت هاربة خلف الأشجار وقال بعضها لبعض الدب الغاضب قادم هيا لنختبئ بسرعة مر الدب الغاضب قرب التماسيح غاصت التماسيح في ماء النهر وقال بعضها لبعض الدب الغاضب قادم هيا لنختبئ بسرعة كان للدب الغاضب ابن صغير اسمه ديسم في أحد الأيام خرج ديسم من مسكنه ليلعب في الغابة مشى قرب الطيور والقروض والوعول والتماسيح لكن الحيوانات كلها كانت تقول حينما يقترب منها ابن الدب الغاضب قادم لا تقترب منه لم يجد ديسم أحدا يريد أن يلعب معه الكل يخاف من الدب الغاضب ولا يريد أن يقترب من ابنه وبينما كان ديسم عائدا إلى مسكنه تعثر بجذع شجرة مكسورة بكى ديسم الصغير وصرخ آهن آهن ساقط ألمني لا أستطيع الوقوف ساعدوني ساعدوني سمعت الحيوانات صراخ ديسم فأسرعت كلها إلى نجدته قالت هيا لنساعده يجب أن نحمله إلى الطبيب ليجبر ساقه المكسورة عندما علم الدب بما حدث لابنه ديسم ركض إلى عيادة الطبيب غاضبا وخائثا على ابنه الصغير لما وصل وجد الحيوانات كلها تحيط بابنه فصرخ لماذا أنتم هنا رد الدب الصغير على سؤال أبيه قائلا كلهم هنا لمساعدتي لقد حملوني إلى عيادة الطبيب ليجبر ساقي كلهم أصدقائي نظر الدب الغاضب إلى الحيوانات الخائفة وقال أنا أعرف أني لم أكن جارا طيبا كنت مشغولا بنفسي ولم أهتم بكم شكرا لكم على اهتمامكم بابن الصغير شكرا لأنكم كنتم جيرانا طيبين منذ هذا اليوم تغيرت معاملة الدب الغاضب لجيرانه لم يعد يعتدي عليهم ولم يعد أحد يختبئ عندما يراه صارت صغار الحيوانات كلها تحب أن تلعب مع ديسمي تحب أن تلعب مع ديسمي